السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيناكم فيديو جديد في شرح طريقة تسجيل ضربة حرة مباشرة على eFootball 2025 2026. دركا les coups francs هذه تاع eFootball طوروا فيها بزاف. كانت شغل هنايا كي تحط لهنايا تيري direct، درك هنا ولات هاي عندك 0 كيما نقولو 2 3 ولا حتى 4 باه تقدر تيري وتحطها وين تحب نجا. بكري تدور برك وتطلق تيري، دركا داروها كيما PES، لكن تشفاو عليها PES 2021 نهار اللي داروها تقدر تميزها. بصح لازم ليه ليه كيما انا هنا طولت شوي، طولت باه تيريت. هي لازم هنا تعدل، عندك لهنا، تدور من هنا على la gauche، دور وين تحب كيما نقولو راح تباسيها هنايا، دور هنا راح تلعبها له تم بعد ال gardien تعلي. وهنا عندك تقدر، هنا عندك التحكم من هنا على droite. هنا شوية، شي تماركات نقلبوها، ربي يبارك مليحة خلاص، تتحكم فيها كيما تحب. تسمى اي واحد مبتدئ ولا مش مبتدئ، مبتدئ تقدر تماركيها، تسمى واحد مش مبتدئ عنده مدة هو يلعبها يقدر يماركيها كيما يحب هو. سترانسيو هنا، تريقلي كيما تحبها. انا ما عداتش وشنو لازمها ممارسة باه العبد ما يكذب ما والو. les coups francs لازمها ممارسة، نهار اللي تتعلمها. هنا تريقلي وهنايا هكا تميز برك وتيري coup franc تاعك. حنا نتيريوها باه ليه ليه، نبقاو نعاودو معاكم حتى تفهمو طريقة. تأكيد. مثلا نموهولو من هنا وريقلي على روح هنا عالية، سنا نبدلو الجهة. هنا مليحة خلاص. عالية شوية. هادي normalement but، علاش؟ المهم اللي يشوف الفيديو يشترك معنا في القناة دعما وليس امرا، باه يواصلوا كل جديد تاع الفيديوهات اللي على القناة. مركيها هادي، مركيها يمين يمال شوي في les coups francs شوية ناقص. هادي كون عداتش تمارك هادي officiel. نزيدو نعاودو واحدة بعد بيمين يمان. هادي قريبة بزاف، استنى ترى يماركيها هادي. المير برك، كل ما جاش المير تمارك. حط like، like مشاهد، حط ما تبخلش علينا بال like. المهم اللي يشوف الفيديو هذا يشترك معنا في القناة دعما وليس امرا ليصلك كل جديد، وشكرا.